لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سماحة الشيخ، هنا سؤال توجه بأحد الإخوة ويريد الجواب عليه. يقول السائل: ما هو حكم حلق اللحية والأخذ منها؟ وما هو ردكم على من يقول إن هناك خلاف بين العلماء في حكم الأخذ من اللحية، حيث صار كثير من الناس يتذرع بهذا العذر لتقصير لحيته، فهل له عذر في ذلك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن المسلم له الشخصية المستقلة التي تميزه سواء من حيث المظهر أو من حيث المخبر. فالمسلم يجب أن يحافظ على سماته كما يحافظ على هويته الإسلامية من حيث عقيدته ومن حيث عباداته ومن حيث أخلاقه ومن حيث أعماله. ومن هذه السمات التي دعا إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم عدم الأخذ من اللحية، فإن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أعفوا الشوارب وأعفوا اللحى. والإعفاء والتنمية والزيادة بدليل قول الله تعالى: ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا، وبدليل قول الشاعر بمستأسد الخريان: عاف نباته تساقطه والرحل من صوت هدهولي. وقوله عاف نباته بمعنى نام نباته. وبدليل أيضا قول الآخر: ولكننا نحط النصر منها بأسوق عافيات الشحم كوف. وأيد ذلك ما جاء في الروايات الأخرى التي جاءت بلفظ أرخوا اللحى وأوفوا اللحى، وهذه الروايات كلها تدل على هذا المعنى. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم كأمر الله يحمل على الوجوب ما لم تصفه قرينة عن الوجوب. فالله تبارك وتعالى يقول: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين تسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. والحق تبارك وتعالى يقول: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. ولا ريب أن في المحافظة على هذه السمة ما يجعل المسلم يعتز بموارثه الفكرية ويجعله يعتز بسماته وبأخلاقه، بخلاف ما إذا اندفع وراء التيار وسار في الدرب الذي سار فيه الآخرون، فإن على المسلم أن يكون قائدا لا أن يكون منقادا، وأن يكون مؤثرا لا أن يكون متأثرا. لذلك كان على المسلم أن يحافظ على هذه السمة من غير أن يتأثر بالآخرين. ولا ريب أن المسلمين أجمعوا من خلال العصور السابقة على تطبيق هذا العمل ولم يكونوا مفرطين فيه، وإنما جاء التفريط على أثر الانتكاسة التي أصيبت بها الأمة حتى صارت تلهث وراء الآخرين ولا تبالي بما تأتيه وتذر، ولا تبالي بما تتركه من الأعمال التي تميز هذه الأمة عن سائر الأمم الأخرى. فمن هنا كان لزاما على المسلم أن يحافظ على هذا. أما الأقوال التي تقال وهي تصادم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا عبرة بها، إذ لا عبرة بقول أي أحد مع مخالفة الرسول صلى الله عليه وسلم، فإن قول الرسول صلى الله عليه وسلم فيه التشريع، حتى أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما كان يقول: تكاد تنزل عليكم صاعقة من السماء أقول لكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون لي قال أبو بكر قال عمر. فإذا كانت مخالفة أبي بكر وعمر تعتبر، فإذا كان اتباع قول أبي بكر وعمر الذي فيه
مخالفة لقول الرسول صلى الله عليه وسلم يعد أمرا جللا إلى حد أن يخشى أن تنزل عليهم صاعقة من السماء، فكيف بمخالفة باتباع الآخرين؟ كيف باتباع الآخرين والإعراض عن قول رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لذلك نرى الأخذ بما أمر به الرسول صلى الله عليه وسلم، ولا نرى في اتباع الآراء عذرا للإنسان بعد أن تبلغه السنة ويعلم بها، فإن في بلوغها إليه حجة عليه، والله تعالى أعلم.